السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم هو يوم الأحد فاتح مارس من سنة 2026، كنتواجدوا مباشرة من السوق الأسبوعي لعين جمعة. هذا السوق هذا بعيد على مدينة مكناس حوالي 40 كيلومتر عبر الطريق الجهوية رقم 705 الرابطة بين مكناس وسيدي سليمان مرورا بجامعة عين جمعة. هذا هو السوق ديال عين جمعة. سوق راه كيتواجد لجانب الطريق. هذه الطريق الرئيسية، طريق الجهوي رقم 705 الرابطة بين مكناس وسيدي سليمان مور جامعة عين جمعة. والسوق هو هذا هو المدخل الرئيسي ديال السوق. وخليكم معنا، غادي نديروا واحد الجولة في السوق الأسبوعي لعين جمعة، نحاولوا نقربوكم بأبرز المعروضات. وهذه هي الحالة ديال السوق، سوق مكرفس. تصوروا معايا كي غادي يكون السوق مع تهاطل الأمطار. دابا ما كاينش الأمطار تقريبا 10 أيام وهي مشمسة. شوفوا الوضعية والحالة ديال السوق. وهذه هي المحطة، محطة ديال الطاكسيات غاية الأسف، محطة لا تليق بمهني سيارات الأجرة كما كتشاهد. هذا هو الواقع، محطة لا تشرف مهني سيارات الأجرة كما كتشاهدوا. المعاناة، العذاب. دابا راه الجو سخون، ما بالك من تكون أمطار الخير. يعني الصور أبلغ من التعليق كما كتشاهدوا. الرحبة ديال الأغنام، السوق الأسبوعي عين جمعة ديال الرحبة ديال الأغنام. خير عاطينو 2400 درهم، 48000 ريال عاطينو 2400 درهم عاطينو هاد الخير. يطلب فيه 2500 درهم، الطروفة عاطين فيها 1350 درهم، 27000 ريال عاطينو، 1350 عاطينو 27000 ريال. العجات عاطين فيهم 3500 درهم، 70000 ريال. كي دايرين في السن هذوك؟ خويا كبار شوية وين يزيني تبارك الله معاهم اللي كي داير السوق اليوم؟ ما فيهش ما فيهش، كل واحد باش كيطيح صاحبه. هذه شحال؟ هذه عندها خروفه؟ هذه عندها خروفه، هذه عندها خروفه، خروف. بارك الله، الله يسخر. يا سوق المساكين هو ها؟ حسن، لكن بس عليك الصباح اسمح لي. لا لا هذه لحية الزيتون. كي داير السوق اليوم الحسين ديال الزيتون؟ 70 اليوم 70 80 باش شراو الناس من عند الفلاح. كاين شوية زيتون عيان 50. كي داير ال rendement؟ ولا 17. هو ترزقو. كي داير السوق الزيتون اخويا اليوم؟ السوق اخويا على وجهه، على كل السلعة وثمنها. بادية. باديه من 2 دراهم حتى 4 دراهم على حسب الجودة الزيتون. من 2 دراهم حتى 4 دراهم. حتى 4 دراهم. بحال دابا هذا هنايا، بحال دابا هذا، بحال هذا دابا خويا اليوم تباع ب 3 دراهم. هذا 3 دراهم. اي دابا 4 دراهم تباع هي شي حاجة حمراء مزيانه تباعت ب 4 دراهم. هذيك تباعت حتى هي ب 2 دراهم ونص 3 دراهم. بانت لي رحبه الزيتون خاوية ولا اليوم الصباح بكري سلام؟ السلعة كانت تبارك الله، ولكن اليوم كاين طحان، السلعة تهزات الصباح. كاين local. كاين local. شحال وصل الزيت عندك دابا؟ الزيت اخويا دابا 30 درهم. 30 درهم. ويجي يعمرها راسو من القادوس. شحال نمره التليفون ديالك؟ 0644 59 12 55. فين كطحن؟ كنطحن في طريق مولاي دريس الزرهون. عند جبال عند زرهون. الناصر. عند جبال زرهون. جبال زرهون، راجل الكرام وراجل معقول. تبارك الله عليك. الله يحفظك. والله عزله مليحة تبارك الله. من البلاصة هذه جات؟ بيت بابا. بيت بابا. سلعة بيت بابا مغارة. شحال عطاوك هنا يا المعلم؟ ها؟ 7 دراهم العزلة، 5 دراهم. تبارك الله. زي ما يبغوا شي حاجة نديها عمرها نديها والله ما فيها حتى خونا سمعي ما يجيوش ما كنمشي نقدر في الدار. هاد العزلة عطاوه 5 دراهم. سلعة خداها الأخ بوشاب 8 ديال الدراهم. خلي اربعة. كي داير المعلم بوشة؟ كي داير السوق الزيتون اليوم؟ الله يحفظك الله يحفظك الله يكبر بك، شكرا، الله يكبر بك، كل فرح، الله ينورك، كلشي بخير. الله يحفظك. كي داير السوق الزيتون اليوم؟ اخويا الزيتون اليوم صارت من 4 دراهم حتى ل 50. من 4 دراهم، من 50 حتى 80. من 50 حتى 80، ولكن الزيت الزيتون مخير والزيت 600 ريال. 30 درهم. 30 الزيت يجي القادوس ويعمر. شحال الرقم ديال التليفون ديالك؟ الرقم ديال التليفون ديالي 0 6 52 25 85 92. فين كطحن؟ كنطحن الماكينة ديال الحمام، الماكينة الحجرة. ماكينة الحجرة. خصو شي حاجة يتواصل مع الاخ، راه هو دي سلعه عاوتاني غادي يطحنها اليوم. ها السلعة، قول لهم انتم انت السلعة. ها شحال؟ ها السلعة، ها السلعة كاوكاو. حل هذيك، حل شوية هذيك، شحال باش حل هذه شوية، حل باش هذيك شوية. هاد السلعة ديال 4 دراهم. هذه. ها السلعة هذه. هذه وقيله ديال، هذه ديال المغارة، الله اعلم. ديال المغارة. ديال المغارة، مازال فيها الخضرة، فيها المثلث. دابا دي الزيت ديالها شحال تحسبها اخويا بوشة؟ 30 درهم، 30 درهم. 30 درهم. كلشي ياكل. خصو شي حاجة، اللي خصو شي حاجة، اللي خصو شي حاجة. هانتوما عاود حل هاد الخنشه هذه، شوف الفس هذه شوية. السلعة ديال اخويا، شوف هذه السلعة. ها انتم السلعة كلها زينة. شوف هذه عاوتاني، شوف هذه، هذيك شناها، هذيك شناها. هانا. اوه هذه سلعه مليحة هذه. اللي بغى الزيت ديالها راه وها. كاين تماك عاوتاني، نشوفوا هنايا عاوتاني. ها انت. الله. مليح. المليح. ها انتم عاود زيدي شي وحيده اخرى خويا بوشاش. ها انت مليح السي مسعودي. لا لا. المليح السي مسعودي، المليح ما كاينش شي اجي لهنا عاوتاني، اجي وريهم، اجي. كلشي مليح. على الصراحة بوشتا، والزيتون بوشتا بلدي. بلاتي، بوشتا داير زيتون مليح. والزيتون بلدي. تبارك الله عليك اخويا بوشتا. بيبي عاطين فيه 190 درهم، 190 درهم في الواحد في هادو، 190 درهم عاطين 3800، وهذا عاطين فيه 200 درهم. راه ما كاينش اللي تعديت هذه. الدجاجات عاطين فيهم وتنس هي هذه هذا كنعطيك. عاطين 65 درهم. واحد يقول واحد 70 درهم. دابا يقول مثلا ازيد. فرارج كيطلب فيهم مولاهم 100 درهم، فرارج 100 درهم كيطلب فيهم مولاهم. البيض اليوم راه واصل 2 دراهم و25 هنا في السوق ديال عين الجمعة. كورة ديال بيبي كيقول فيهم مولاهم طابي فيهم 200 درهم في الواحد، 4000 ريال، 200 درهم كيطلب فيهم مولاهم. خيرات ديال البيض تبارك الله، بيض مليح تبارك الله. 2 دراهم و40. عندنا بيض مليح تبارك الله. هاد بيبي شحال عطاوك فهاد بيبي هذا؟ ها؟ 230 درهم، 4600. فيه 250 درهم كيطلب فيه. هذه هي الرحبة ديال الدجاج والبيض السوق ديال عين الجمعة. الخير موجود. عاطين فيه 110 ديال الدراهم. ذكر 2200 ريال عاطينو، 2200، 110 ديال الدراهم. بيبي تبارك الله موجود اليوم في السوق. بيبي هاد البيض كيطلب فيه مولا كاينو تبقالت كان موجود كما كتشاهدوا. خيرات ديال التمور تبارك الله داخل السوق. هذا هو السوق ديال عين جمعة. خيرات ديال القنارية بلدية هادي منين راسك؟ ديال المغارة هادي تبارك الله. انا تنقول لك الماكلة انت كتقول لي ها؟ الماكلة. شحال دايرة هذيك؟ 8 4 دراهم. هي قناريه ديال المغارة، ديال المغارة عند السي بوطوبه. ها مشات للعالم تبارك الله. هذه من القناريه مليحة تبارك الله بلديه. شحال وصلت الفول هذه؟ 6 دراهم. فوق 160. حزاليل طاطا كي داير السوق الخضرة اليوم؟ ها؟ كاين الثمن ولا كاين الثمن؟ جلبانه شحال؟ 100 جلبانه 10 دراهم، مطيشه 120، 6 دراهم. ليمون عصير 3 ديال الدراهم، 60 ريال. خيرات تبارك الله ديال الليمون 3 دراهم. 3 دراهم هنايا ديال العصير. السلام عليكم. منين بلاصة هادشي هذا؟ منين بلاصة هادشي السلعان؟ ديال المدرسة؟ نعم. منين بلاصة السلعان؟ سيدي سليمان. سيدي سليمان الله يسخر اخويا. السلعة ديال العصير. وهنايا كاين 4 دراهم النافيل، 4 دراهم 80 ريال، 4 دراهم هنايا. خير موجود ديال الليمون. معلم حسن كي داير؟ صحيحه؟ واش مبروكه؟ شنو وصل اللحم اليوم؟ اللحم شحال وصل اليوم؟ اللحم تمام. اللحم شحال وصل اليوم؟ اللحم كنبيعو 100 درهم. 100 درهم، 100 درهم. اصلي اليوم هذا راه حنا صورناه نهار الاربع في السوق، راه كاين الفيديو ديالو نهار الاربع. مليحة. كفتة شحال كتسبلها الكفتة؟ نعم. الكفتة شحال كتسبلها؟ 2200. 2200. الغنمي؟ ولكن تيجي 2200 تا هو. 2200. السي حسن خرباش راه معروف في عين الجبهة، يدير ساعة مليحة تبارك الله. تبارك الله عليك السي حسن، نطلع عليك. تبارك الله عليك مزيان. شحال وصلت الخير هذا؟ 100 درهم. 100 درهم. حاجة مليحة بلدي هذا. باين باين مليحة تبارك الله. هاي يا خويا ماشي مزيان. كي داير سوق الكسيبه؟ كاين الثمن. كاين الثمن اليوم؟ الخروبه 60 55 56 معجة 80 70 75 66 بكره 4 المليون 3 المليون. واش الغنمي ما كديروش نتوما الغنمي علاش؟ ها؟ الغنمي غالي. يا ما خرجناش الغنمي كيطيح ب 2200 تبيعو ب 2400 2500. شحال كتحسبوا البقري هنايا؟ 100 درهم حاجة بلديه. 100 درهم حاجة بلديه. كي داير يا عمي؟ الصحة مزيان؟ كلشي بخير؟ عواش مبروكه، عواش مبروكه العميم. ايتعسوا الطوبان هادو، ناس ايتعسوا الطوبان، الله يعمرها دار. غنشوف المليح، تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. هذا الطرف ديال اش؟ هذا الطرف هذا؟ هذا الطرف ديال الكتف. الكتف. هنايا. هذا الطرف ديال الخد. هنا. هذا ديال الحاجب. حاجب. هنا. هذا ديال الفخذ تا هو. ديال الفخذ. ديال الحوتات الفخذ. حوت الفخذ. تبارك الله عليك وتهلا في الناس، تهلا في اي تحسوا الطوبان، الناس الله يعمرها سلعه. الحمد لله على لطف الله، الحمد لله. الله يرحم المرحومين، الله يوليهم برحمة الله. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. وكي داير المعلم عمر؟ صحة مزيان؟ شحال وصل الدجاج اليوم عمر؟ 300 درهم، 15 درهم. كذا خويا عمر، حرك حرك داك الدجاج شوية شوف. انا مليح. 15 درهم. بغى شي حاجة مرحبا. الدجاج اليوم بعين جمعه 15 درهم. خيرات تبارك الله. عصام 23 من راسها. سلامة الله. تبارك الله على المعلم عمر، تبارك الله عليك. بورصتكم مبروكه. الجميع خيرات ديال التمور تبارك الله كما كتشاهدوا. 10 دراهم تمر، 10 دراهم هنايا. شنو سميت هذا؟ هذا بوصليخ. شحال داير الثمن ديالو؟ 10 درهم. هذا؟ بحال بحال. كلشي 10 دراهم. كلشي 10. وداك اللي ليه 10 دراهم شي على شي. خير موجود تبارك الله، 10 دراهم، كلشي ب 10 دراهم هنايا، جميع الانواع ديال التمور ب 10 دراهم، التمر ديال العام. زيدوا شي كلمة من هنا. 10 درهم هذاك، 10 درهم، 10 درهم، كلشي 10 درهم. الصديق هذا في عين الجمعة هنايا راه كيبيع التمر ب 10 ديال الدراهم. أنا مباشرة من السوق الأسبوعي لعين الجمعة، هنا المكان المخصص لبيع الأواني البلاستيكية. وكذلك الملابس الجديدة. هنا كاين بيع الأحذية الرياضية المستعملة كما كتشاهدوا. ديال السي عبدو، كلشي بخير؟ انت هو الشريف اللي كتزورنا كاع، هذا هو احسن خليل. الله يحفظك. سعودي. الله يحفظك. وعاود قولها. الله يحفظك. الله يعطيك الصحة خويا. كي الله يخطيك. كي داير السوق اليوم؟ الله يحفظك، مزيان والله الا مزيان. الخضرة تبارك الله على الشكل، كاين سيدي بطاطا الفرانك، كاين كلشي، كلشي مزيان. على من كتسلم في هذا الفيديو هذا؟ كلشي مزيان. على من كتسلم في هذا الفيديو؟ سيدي كنسلموا للجميع والناس المزيانين. السي عبدو، تبارك الله على خويا عبدو. الله يحفظك. وهذه هي الاجواء بالسوق الاسبوعي لعين الجمعه. هنا بيع كل ما يتعلق بالادوات الفلاحية من ال grillage، طونات. مجورات ديال العلف، هادو باش كيسقيو من البيار. هادي كتستعمل الفران ديال المسيرة. كاين البيشان، كاين مجموعة من المعروضات هنا بالسوق الأسبوعي لعين الجمعة. هنا كل ما يتعلق بالفلاحة. كاين هنا البردعة، الشواري، هنا بيع الأدوية الفلاحية. كاين الإقبال على الأدوية الفلاحية كما كتشوفوا. ما كيف لاباس؟ عاودي صورت ما تيسمعش السوق تيدير زعما السوق. شنو كيبيعوا ليه؟ شنو كيبيعوا؟ ولا دواء الزرع البومبا لا tuyau ديال البومبا معرفة كذا دائما. بحال دابا داك الصفر داك الصفر ديالنا الدواء ديال الضرب. هادو هنايا ديال الدواء ديال الزرع ديال الدواء الضرب ديال بوزبوق كيسمى. اللي كتجي قديم كتجي عين الجمعة هنايا.